السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم متتبعي قناة عالم هاجر، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة وأحوالكم طيبة وأموركم مزيانة إن شاء الله، تكونوا إن شاء الله بصحيحتكم وإن شاء الله يرفع علينا هاد الوباء وهاد الداء هذا يا ربي. اليوم إن شاء الله جيتكم فيديو اللي قررت أنني نديرو لكم اليوم بسرعة صراحة، والله إلا زعما يلاه جاية من التلاميذ وقلت ضروري غادي نوض وغنصور هاد الفيديو، لأن هاد الوصفة خطيرة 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 بمعنى الكلمة. جميع أنواع نزلات البرد، هاد الوصفة للسعال لتقوية المناعة، كتمنعنا من انتشار العدوى في البيت وأيضا بين الأفراد. هاد الوصفة خاصة بالسعال، ألم في الصدر، أو ألم في الرأس، ضيق التنفس، وصفة لأكثر من رائعة، اللي مجربة وفيها مكونات اللي غادي نقولهم ليكم غتعرفوا بأن النتيجة ديالها مضمونة من أول استعمال. فهاد الوصفة اختاريت أنني نقدمها لكم ونحضرها لأنها صراحة كتقوي المناعة، خصوصًا حنا في هاد الأيام كنعرفوا أن هاد المرض تفشى في المجتمع، تفشى ما بين الناس، يعني العدد كيتزاد كل نهار، ضروري أننا نديرو الوقاية، وأيضًا هاد الوصفة هي وقاية، علاج، تقوية المناعة، وأيضًا كتعاون يعني الناس اللي قدّر الله ومرض إلا شربوا هاد الوصفة واستعملوها أكيد، أكيد ثم أكيد غتمشي الكحبة، غيمشي السُّعال، غتمشي جميع الأعراض غادية تمشي. فما تنساوش البارطاج ديال هاد الفيديو باش تعم الفائدة على كل واحد، وحاولوا أنكم توصلوا هاد الفيديو لأي واحد مريض فقط لوجه الله، لأنه شفاء تام هاد الوصفة اللي غنعطيكم، وأيضًا كتمنع انتشار العدوى كيف قلت لكم من أول يوم. المهم بالنسبة لهاد الوصفة فهي سهلة، خديت هنا 3 ديال الحبات ديال البصل كيف شفتوا معايا، قشرتهم، غسلتهم، من الأحسن يكون البصل الأحمر، قطعتهم طراف، ماشي المهم يعني الحجم ديال القطع ديال البصلة، المهم قطعوا البصلة عشوائيًا كيف ما قطعتوها. من بعد كنشدو هاد البصلة، كنجيب واحد الإناء فين غنطيب، من الأفضل أنها طيب في الكوكوط، درتها هنا في الكوكوط، غادي نزيد عليها عندي الباديان، الباديان معروف بأنه رائع للجسم خصوصًا للمرأة. هاد الباديان أو نجمة الأرض، كتسمى نجمة الأرض، فيها فوائد عديدة، كتنقي لينا الجهاز التنفسي، كتعاون المرأة كيف قلت لكم، وهي مهمة ضروري أن النساء ياخدو هاد نجمة الأرض. فهاد نجمة الأرض غناخدو منها 7 ديال الحبات، غتعاوننا أنها كتقضي لينا على المذاق والريحة ديال البصلة. كاينين بعض الناس اللي ما كيبغيوش هذاك المذاق ديال البصلة ولا كضرهم في المعدة، أنا منهم. كنت كناكلها في واحد الوقت كي كتعرفوا أنا كندير الدياليز، واحد الوقيته نصحوني بها خديتها كنت كنديرها مع العسل الحر، ولكن من بعد مع الأدوية اللي كناخد المعدة كتولي حساسة، فما بقيتش قدرت ناخدها، فصافي ما بقيتش كناكلها، ولكن هي راه صحية خاصني ناخدها، ولكن بهاد الطريقة هادي قدرت أنني نشربها فريمون كتخلصوا من ديك الرائحة ديال البصل. المهم عندي الباديان، عندي القرنفل عندنا 7 ديال الحبات، وخديت 7 ديال الحبات ديال الباديان، تقدروا تزيدوا كتر، تقدروا تنقصوا، تقدروا ديروا 5 أو 7 أو 9، من الأفضل خذوا العدد الفردي. عندي 7 ديال الحبات ديال القرنفل، القرنفل كنعرفوه حتى هو الفوائد ديالو الصحية للجسم، وحتى هو كينقي لينا الجهاز التنفسي، فهذه وصفة متكاملة للقضاء على هذا المرض، أو بالأحرى للحد من انتشار ديالو، لأنها كتحد من العدوى، وهي أيضا علاج كيف قلت لكم. كنزيدو القرنفل على الحبات ديال الباديان والبصل، وغادي ندير تقريبا لتر ديال الماء، كنزيدو الماء حتى كنعمرو على البصلة ما كتبقاش تبان، يعني اطرو ديال الماء، وكنديوها نسدو عليها وكنديرو الصفارة، كنديرو عافية اللي تكون متوسطة. ونقطة مهمة ضروري أن الحرارة تكون متوسطة، العافية تكون متوسطة باش ما كتفقدش العناصر ديالها وما كنقتلوش الفوائد ديال البصلة. كنعرفوا أن العافية كتقتل جميع الفوائد ديال العناصر الغذائية والأكل، يعني خص ضروري العافية تكون ناقصة. فغنخليها حتى كطيب، ومنين طيب ما نحلش عليها، نخليها حتى كتدفى عاد كنحلو.
من بعد ما كطيب البصلة ما كنحلوش عليها ديك الساعة، كنخليوها مغطية كي قلت لكم باش تحافظ على العناصر ديالها وما تسممش، كنعرفوا أن البصلة دغيا كتسمم من الهواء. من بعد كنحيد هذاك القرنفل وهادوك الحبات ديال الباديان وغادي نطحنها في الخلاط الكهربائي. من بعد ما حيدت هاد الباديان، حبات ديال الباديان والقرنفل، درتها هنا في الخلاط الكهربائي وغادي نطحنها مزيان حتى تولي على شكل حساء. ومن بعد عاد غادي ان شاء الله نتلاقاو. بالنسبه لهاد الوصفه هذه ما كنديروا فيها لا توابل لا ملحه لا حتى شي ملون، حتى شي حاجه ما كنديروها فيها، فقط غير البصله القرنفل وهاد الباديان هما اللي كنديروا. فما ديروا فيها لا بزار لا ملح لا حتى شي حاجه، خليوها هكا طبيعيه. فغادي نمشي نطحنها ونتلاقاو ان شاء الله باش نوريكم كيفاش كتجي. والحساء ديالنا كيجي على هذا الشكل، ما كتجيش ثقيله بزاف وما كتجيش جاريه بحال الماء، كتكون بين وبين، لانه داك الليطر ديال الماء راه كتشربو ملي كتكون كطيب. ف صراحه هاد الوصفه راها رائعه وواعره، يعني قنبله نزلة البرد لاي واحد كيعاني من السعال من اي حاجه. فهاد الوصفه هذه كتعاونو، كتخليه انه يتخلص من هذاك الكحه اللي كتكون، يعني كتخوي الصدر. كيف قلت لكم في الاول راها مقويه للجهاز التنفسي ومقويه للمناعه، كتنقي لنا الجسم ديالنا وايضا كتعطينا مناعه ضد هاد الامراض، وخصوصا هاد المرض اللي حنا دابا كنشوفوه منتشر وكينتشر بواحد الوتيره اللي سريعه. فهاد الحساء ما خصوش يخطاكم يوميا، هاد الحساء خصو يكون يومي، كل نهار يشربوه الصغار يشربوه الكبار، الأطفال الشيوخ النساء الرجال، كل شيء يشرب هذا الحساء هذا، لأنه فعلا أحسن دواء وغذاء. وراها كتجي بنينه، يعني واخا تشوفوا البصل تبان لكم كميه 3 البصلات حمراء كنعرفوها انها مجهده في المذاق ديالها، فما تخافوش لان هذيك الباديان كتقضي على الرائحه ديال البصل نهائيا، ما كتخليهاش. وحتى المذاق ديالها كيجي واحد المذاق اللي زوين. والله العظيم زعما انا كنحلف لكم منين درتها شربوها ما خلاو فيها حتى شي حاجه. وحتى انا كنت يلاه جايه يعني من الحصه ديالي ديال الدياليز وشربت منها، لانه فريمون حنا ملي كنخرجوا دابا ضروري خصنا نديروا الوقايه. فشربتها من هذه الطريقه هذه، شربتها وما كتحسوش بالمذاق ديالها نهائيا. الدراري الصغار في الدار شربوا عندنا، والله الا الدراري الصغار شربوها وما حسوش بالمذاق ديالها، لان فعلا هذيك الباديان كتقضي على هذيك الرائحه. ففقط هذه وصفه وبغينا نتقاسموها معكم، بغينا غير الأجر والدعوات، والأجر من عند الله سبحانه وتعالى ودعواتكم، والله يشفي كل واحد مريض. وما تنساوش هاد الوصفة تعطيوها لكل واحد كتعرفوه. حاولوا أنكم تبارطاجيوها في مواقع التواصل، ماشي ولا بد أنكم تبارطاجيو الفيديو، أنا يعني فضلا منكم وليس أمرا، ولكن هاد الوصفة خاصها توصل للناس ولو غير بالقول. اللي تلاقيتو معاه اعطيوه هاد الوصفة لأنها فعلا فعالة فعالة جميع نزلات البرد. فاسمحوا لي طولت عليكم، ولكن كان ضروري انني نشرح لكم اكثر، وايضا نعطيكم الطريقه باش ما تديروش شي خطا. وايضا هاد البصله عطيتكم الطريقه باش ما تخليوهاش عريانه، تصيبوها شربوها ديك الساعه. حاولوا انكم ديروا فيها شويه زيت العود، اللي بغى يدير فيها شويه ديال زيت العود يديروا ماشي مشكل، غير هو الملحه ولا العطريه ما ديروهاش، ايفيتيهم، ما ديروش الملحه وما ديروش العطريه. ما بقى ليا الا نشكركم على الدعوات ديالكم، على التتبع ديالكم للقناه، وايضا على تعليقاتكم الزوينه اللي كتشجعني وكتحفزني. فشكرا لكم. ما تنساوش كيف قلت لكم تبارطاجيو الوصفه، بارطاجيو الفيديو، لانه فعلا راه الكل محتاجه خصوصا في هذه الفتره هذه. فهاد الوصفه وصلوها لكل واحد، حاولوا توصلوها لعائلاتكم لاصدقائكم واحبابكم باش يحميو راسهم من هاد الوباء الخبيث. والله يرفع علينا هاد الوباء وهاد الداء يا رب، ويحفظنا ويحفظ جميع الأمة الإسلامية يا رب. فشكرا لكم على المشاهدة وعلى الوفاء. إلى اللقاء، إلى فيديو قادم إن شاء الله. خليت لكم راحة، تبقوا على خير.